بسم الله الرحمن الرحيم. أنا اسمي محمود يوسف. حاليا أنا أستاذ في كلية طب المنصورة. أنا معايا بكالوريوس طب المنصورة سنة 86، وبعدين ماجستير باطنة من طب المنصورة، وماجستير كارديولوجي من كلية طب بنها، ماجستير طب حرج من كلية طب اسكندرية، دكتوراه باطنة من كلية طب المنصورة، وحاليا بعد الدكتوراه قلب أخدت منها الجزء الأول ومسجل رسالة، ومعايا كمان دبلوم إدارة مستشفيات من أكاديمية السادات مدته سنتين. بسم الله الرحمن الرحيم. هنتكلم النهارده على الاوسكالتيشن ان كارديولوجي. اول حاجه في الاوسكالتيشن ان شاء الله اوسكالتاتوري ارياز. نسمع فين الاوسكالتاتوري ارياز؟ 5. اول مكان اللي احنا بنسميه مجازا الميترال اريا، ودي تمثل الايبكس اللي هي الليفت فيفس انتركوستال سبيس 3.5 انش من الميد لاين. وكنا مسمينها الميترال، ده مش صح. يعني لما تحب تكتب ريبورت لازم تقول اوسكالتيشن ات الليفت فيفس انتركوستال سبيس 3.5 انش، ما تقولش ميترال اريا. الاريا الثانيه الترايكاسبيد، ودي معظم الناس لما تيجي تقول له الترايكاسبيد اريا فين يقول لك عند الزيف ستيرنم، والكلام ده مش مظبوط. المفروض تقول ات لور ليفت ستيرنال بوردر، لور ليفت ستيرنال بوردر. اللي بعد كده البلمونري اريا. البلمونري اريا موجوده في السكند ليفت سبيس جاست بسايد الايدج اوف ذا ستيرنم. الفيرست اورتيك اريا هتبقى السكند رايت سبيس بسايد الايدج اوف ذا ستيرنم. السكند اورتيك اريا تحت البلمونري اللي هو يبقى الثيرد ليفت سبيس جاست بسايد الايدج اوف ذا ستيرنم. غصبا عن الانسان لما تقول فيرست وسكند انت بتميل للفيرست وتحس ان السكند دي يعني سكند هاند. الكلام ده مش مظبوط، التسميه تسميه تاريخيه. فانت الاريتين بالنسبه ليك مهمين. يبقى ده الاوسكالتاتوري ارياس 5. لما اجي اسمع بقى هعلق على ايه؟ رقم 1 هنعلق على الهارت ساوند. رقم 2 ادد ساوند. رقم 3 الميرمرز. يبقى انا لما اجي اقرا الاوسكالتيشن او اذاكره هيبقى في دماغي 4 عناوين. اول عنوان اوسكالتاتوري ارياز، ده ما ياخدش دقيقه في القرايه. وبعدين الثلاثه الاساسيين الهارت ساوند، الادد ساوند، الميرمر. هنبدا بالهارت ساوند. الهارت ساوند لما تيجي تتقرا نظري كويس الاول وبعدين تطبق على البيشن. يعني اول حاجه هنبدا بها الفيرست ساوند. الفيرست هارت ساوند لما نيجي نتكلم عليها نتكلم رقم 1 على الكومبوننت. الكومبوننت بتاعتها بنشبهها باكتر من حاجه محطوطه على تيبل، محطوط اطباق وكوبايات وحاجات زي كده، وبعدين حد معدي خبطهم فوقعوا ورا بعض. انا وانا قاعد بره بقول ده في حاجه وقعت، ما بقولش الكوبايات وقعت وبعدين المعالق وبعدين، لا، هي احداث ورا بعضها ودني بتلقطهم كصوت واحد. فالفيرست هارت ساوند نفس الكلام. مثلا لو تخيلنا ده الهارت، واحنا دلوقتي during systole during diastole. during diastole احنا عارفين ان الاورطه والبلمونري قافلين والميترال والتراكاسبيد فاتحين عشان البلد ينزل. اخر الدايستول الفنترك اتملى بلد، خلصت القصه، الميترال والتراكاسبيد يقفلوا. ادي 1. والهارت يكونتراكت 2 عشان يزق الدم في الاورطه والبلمونري 3. الثلاث احداث دول اللي هم فالفولار اللي هو كلوجر للميترال والتراكاسبيد، ماسكولار كونتراكشن للمصل، فاسكولار رش في بلد في الاورطه والبلمونري، دول هم الكومبوننت بتوع الفيرست هارت ساوند. ولكن انت ودنك بتلقطهم كصوت واحد. ثم السايت نسمع فين؟ يبقى الكومبوننت فاسكولار ماسكولار فاسكولار، احنا بنعرفها في ام في. طبعا الفيرست هارت ساوند انت عارف انها مسموعه على الهارت كله، انما انت لما تحب تعلق هتعلق على الميترال اريا والتراكاسبيد اريا. يبقى اللي عايز يعمل كومنت على الفيرست هارت ساوند يعلق على الميترال والتراكاسبيد. رقم 3 الكاركتر.
لو بيتش. لو بيتش يعني اجش زي صوت الرجاله كده. الانتنسيتي، الانتنسيتي عايزين نعرف ايه اللي بيزودها وايه اللي بيقللها. اللي بيزودها الميترال ستينوزس، وده عن طريق 4 ميكانيزم هنقولهم مع الميترال ستينوزس ان شاء الله. رقم 2 شورت بي ار انترفال، دي نقولها. البي ار انترفال هي اللي من اول البي ويف، من اول البي لحد بدايه الكومبلكس او الار، دي اسمها بي ار انترفال. زي ما انتم شايفين تشمل البي ويف وتشمل الحته دي اللي هي اسمها بي ار سيجمنت. احنا عندنا في الاي سي جي لما نقول انترفال يبقى تشمل ويف وسيجمنت. الكلام ده يمثل ايه؟ لو انا جيت هنا بصيت على الاس اي نود تطلع منها الامبلس، ركز كده، تاكتيفيت الاتريوم فتعمل بي ويف، وبعدين تمشي عشان تروح للاي في نود، وبعدين البندل اوف هيس عشان تروح للفنتركل. ده الحته دي. فلو انت خدت من اول البي لاول الار، ده بيمثل الكوندكشن للامبلس عشان توصل للفنتركل. خلينا فاكرين دي. لو انا جيت بقى ديورنج دايستول، ده فاتح والدم نازل بيملى الفنتركل. على اخر الدايستول الفنتركل بيكون اتملى دم، فالقصب كان عامل كده بيفلوتس على الدم، بيعوم كده، فلما يجي يقفل يمشي مسافه صغيره خالص. يبقى الانسان الطبيعي الدم بيملى الفنتركل فالقصب بيعوم، فلما بيقفل مسافه صغيره، فالصوت الهارت ساوند بتطلع. لو انا فرضت ان الفنتركل ما اتملاش دم، فالقصب مش هتعوم، هتفضل كده، فلما تيجي تقفل تمشي مسافه طويله فالصوت يعلى. لو فرضنا العكس، ان القلب ملى دم كتير فعامت اكتر، لما تيجي تقفل تمشي مسافه صغيره. بالظبط زي ما يكون باب الاوضه فتحه صغيره، خدت منه حاجه وقفلته، او هو مفتوح على الاخر ورحت زقه كده يترزع. فهنا لو انت قلت شورت بي ار انترفال، يعني ايه شورت بي ار انترفال؟ يعني التوصيل سريع ما خدش وقت. كون الامبلس نزلت بسرعه من الاتريم للفنتركل، معنى كده ان الفنتركل هيبدا يكونتراكت، معنى كده ان ما كانش عنده وقت يملى دم، ده يسطول قصير. لما ما يملاش دم يبقى القصب مش هتعوم فترزع جامد، فتبقى اكسنتويتد فيرست. يبقى اللي بيعمل اكسنتويتد فيرست هو الميترال ستينوزس وشورت بي ار انترفال. شورت بي ار لان التوصيل سريع فالفنتركل ما لحقش يملى دم فالقصب ما عمش. اعكسهم بقى، يبقى لونج بي ار انترفال وميترال ريجيرج وكالسيفايد ميترال ستينوز. ميترال ريجيرج لان القصب اتدمر فما عادش بيعمل صوت، كالسيفايد اترسب كالسيوم في القصب ما بيتحركش فالفيرست تبقى ضعيفه. لونج بي ار نقولها تاني، لو لونج بي ار انترفال يعني زمن التوصيل طول، طب الامبلس واخده زمن طويل في التوصيل، يبقى الفنتركل عمال يملى دم فالقصب يعوم فيقفل بحنيه، تبقى ويك فيرست هارت ساوند. يبقى انا عندي لما احب اذاكر اقول الاكسنتويتد ميترال ستينوزس وشورت بي ار، اعكسهم تبقى ويك فيرست هارت ساوند. بس هو كده. ليه بقى؟ لان بعد كده انت هتقول هنا في الاسباب الاكسنتويشن حاجات بتزود الفيرست والسكند، اللي هو ثين شيست وول، تشيلدرن، اكسرسايز، تاكيكارديا، دي حاجات بتزود الفيرست والسكند. هنا هتحط حاجات بتقلل الفيرست والسكند، اللي هي كانك بتحط حاجز بين السماعه وبين القلب، اللي هي ثيك شيست وول، امفيزيما، بلورال افيوجن، بريكاردال افيوجن. فيبقى القصه كلها لو انا عرفت دول هجيب دول، وبعدين بقيه الاسباب ثابته في الفيرست والسكند. يبقى لو انا جيت اذاكر الفيرست هارت ساوند او اراجعها وانا بقول قصادها السكند كنوع من التثبيت. سكند هارت ساوند اول حاجه الكومبوننت في الفيرست كانت في ام في، فالفولار ماسكولار فاسكولار، انما السكند فالفولار بس، كلوجر اوف اورتا اند بالمونري. وخد بالك ان الاوبننج ما بيعملش صوت، الباب لما يتفتح ما يعملش صوت، انما لما يتقفل يعمل صوت، فهو كلوجر. لو كلوجر مايترال وترايكاسبيد يبقى فيرست هارت ساوند، لو كلوجر اورتا وبالمونري يبقى سكند هارت ساوند. تاني حاجه المكان، السايت. هنا كنا قلنا مايترال وترايكاسبيد، هنا الاورتا العظيم هيتسمع على كل الارياز صوت قفلته، البالمونري على البالمونري اريا فقط. علشان كده المكان الوحيد اللي الاثنين كومبوننت بتسمعوا عليه هو البالمونري. الكاركتر هاي بيتش،
مسرسعه. طب افرض انا وانا بذاكر اتلخبطت، يا ترى مين اللو من الهاي؟ افتكر ان الرجاله الاول وبعدين السيدات. المفروض الراجل الاول وبعدين الست، فالراجل لو بيتش والست هاي بيتش. الانتنسيتي احنا هنا قلنا مايترال ستينوز وشورتي بي ار وعكسناهم، انما السكند ساوند علشان تقول انتنسيتي لازم تفهمها. ديورنج السيستول الفنتركل بيكونتراكت، بيعمل بريشر عالي 120 مثلا، فبيزق الدم هنا الاورطه فاتحه. طيب لما الفنتركل يبطل كونتراكشن البريشر فيها يقل، ينزل 0 او 5، بينما البريشر هنا ما زال عالي، قول 80 مثلا ولا 120 ولا حاجه، فالدم يرجع من العالي للقليل، ففي رجوعه بيقفل الفالف. يبقى الكلوجر بتاع الاورطه والبلمونري بيعتمد على فرق البريشر في الفيسل وفي الهارت، لان الدم هو راجع بيقفله. مثلا لو فرضنا ان في هنا اورتيك ستينوز، في حالات الاورتيك ستينوز الدم اللي خارج قليل، يبقى اللي هيرجع يقفل الفالف قليل، تبقى السكند ساوند ويك. يبقى ويك سكند بتحصل في الاورتيك ستينوزس والبلمونري ستينوزس. الفكره كلها انه طالما ستينوزس يبقى الدم اللي خارج قليل، يبقى البريشر قليل، ففي رجوع الدم عشان يقفل الفالف هيبقى قليل، فهيقفله بحنيه. اعكس بقى، يبقى هايبرتنشن، سيستميك هايبرتنشن او بالمونر هايبرتنشن. لو في هايبرتنشن البريشر هنا 200 والبريشر هنا 5، فرق رهيب، فالفالف هيترزع جامد. دايلاتيشن، لو انت عندك الاورطه عامل كده، الفالف لما يقفل صدى الصوت يخليه عالي، يبقى سيستميك هايبرتنشن، بالمونر هايبرتنشن، اورتيك دايلاتيشن، بالمونر دايلاتيشن، وبس. دول اللي احفظهم هنا، وهنا الاستينوزيس بس. طب وهتضيف ايه؟ الكلام اللي قلنا قبل كده، سنشس طول، تشيلدرن اكسرسايز، هايبر دايناميك سيركيوليشن. هنا هتضيف حاجز بلورال افيوجن، انفيزيما، وهكذا. المفروض ان انا لما اقرا اي حاجه برجع لمها تاني، فاقول الكومبوننت هنا في ام في، هنا في السايت، هنا مايترال ترايكاسبيد، هنا الاورطه على كل الاماكن، البلمونر على البلمونر اريا بس، لو بيتش هاي بيتش. طب وهنا الانتنسيتي المطلوب مني ان انا اقول مايترال ستينوزس شورت بي ار واعكسهم. المطلوب مني هنا اقول هايبرتنشن ودايلاتيشن، وهنا ستينوزس، وبعدين الاسباب المشتركه بتتقال. اهم كلمه في الموضوع ده تخلي بالك ان المايترال ستينوزس بيعمل اكسنتويتد فيرست، انما الاورتيك ستينوزس بيعمل ويك سكند، لان دي غلطه مشهوره. يبقى احنا قلنا كومبوننت وسايت وكاركتر وانتنسيتي، فاضل نقطه 5 اللي هي السبليتنج. هو في سبليتنج للفيرست والسكند، انما اللي اهم بالنسبه ليا هو السكند. فاحنا حاليا النقطه الاخيره في السكند ساوند، سبليتنج اوف سكند ساوند. لو جينا نتكلم على السبليتنج بتاع السكند ساوند، هنبدا القصه من الاول. امبلس طالعه من الاس اي نود ونزلت للاي في نود، وبعدين تنزل في البندل اوف هيس، في الرايت بندل وفي الليفت بندل في نفس اللحظه. فلما تنزل في الرايت بندل والليفت بندل في نفس اللحظه، يبقى التو فنتركل جات لهم اشاره الشغل مع بعض، هيبداوا يشتغلوا مع بعض، يبقى ده البدايه، وهيزقوا نفس كميه الدم مع بعض، يبقى ده الشغل. يبقى البدايه واحده والشغل واحد. لو كانوا متساويين في القوه كانوا يخلصوا مع بعض، انما الليفت فنتركل اقوى من الرايت، فهيخلص الاول، فيخلص الدم اللي زقه الاول، فالاورطه يقفل، وبعدين الرايت يخلص فالبلمونري يقفل. فنورمالي الاورطه بيقفل وبعدين البلمونري، بس انت ودنك بتلقطهم صوت واحد اسمه السكند ساوند. طيب عشان نفهمها، ايه رايك لو الاورطه قفل في مكانه والبلمونري اتاخر؟ البلمونري لما يتاخر ودني تلقطهم صوتين، ده اسمه وايد سبليتنج. فلما حد يقول لك كلمه وايد سبليتنج قول بالمونري، خلاص البلمونري اتاخر. طب هو اتاخر ليه؟ ليه البلمونري اتاخر عن الطبيعي في القفل؟ رقم واحد، انت قلت ان الاشاره بتجيلهم هما الاثنين بيبداوا مع بعض. ايه رايك لو الاشاره اتاخرت، الكهرباء اتاخرت؟ يعني ايه؟ يعني واحد عنده رايت باندل برانش بلوك، فالامبلس هتنزل للليفت ويبدا يشتغل، وبعدين تعدي بقى من السبتم تروح للرايت،
فالرايت اتاخر في البدايه فهيتاخر في النهايه، يبقى كهربته متاخره اللي هي رايت باندل برانش بلوك. رقم 2، انت قلت ان هم بيزقوا نفس الدم، ايه رايك لو في دم كتير جاي الناحيه دي، يعني عنده اي اس دي او في اس دي، فالدم اللي في الشمال جه في اليمين، يبقى شغل اليمين اكتر، يبقى جاي له دم اكتر فيتاخر في القفل. رقم 3، لو سكته ضيقه، ايه رايك لو عنده بالمونر ستينوزس، هل هيزق نفس كميه الدم في نفس الزمن؟ هياخد وقت اطول. علشان كده اللي بيذاكر يقول الوايد سبليتنج بالمونري. بالمونري اتاخر ليه؟ 3 كلمات: كهربته متاخره، جاله دم كتير، سكته ضيقه. ده اسمه وايد سبليتنج. تعالى نعكس كده، ايه رايك لو البلمونري قفل والاورطه المره دي هو اللي اتاخر لدرجه انه جه بعد البلمونري؟ ده عكس الطبيعي، فنقول عليه ريفيرسد سبليتنج او بارادوكسيكال سبليتنج. لو حد قال كلمه ريفيرس سبليتنج انا هقول اورطه. احنا كنا بنقول وايد سبليتنج نقول بالمونري، الريفيرس تقول اورطه. ماله الاورطه؟ اتاخر في القفل. اتاخر ليه؟ نفس الكلام، كهربته متاخره بس يبقى ليفت باندل بقى، جاي له دم كتير يبقى بيتا اندكتس، او سكته ضيقه اورتيك ستينوز. فالسبليتنج هم 3 كلمات: كهربته متاخره، جاي له دم كتير، سكته ضيقه. دول احفظهم. وبعدين لو كان وايد سبليتنج يبقى انت بتتكلم على البلمونري على الرايت، لو كان ريفرس سبليتنج يبقى انت بتتكلم على الاورطه او الليفت سايد. طيب كلينيكال بقى، انا كلينيكال هسمع السبليتنج على البلمونري اريا لان الاورطه بتسمع عليها والبلمونري عليها. الانسان الطبيعي بسمع لب ضب، فيرست ساوند سكند ساوند. في حاله السبليتنج بسمع لب ضرب. يبقى اللي عايز يسمع سبليتنج يهمل الفيرست ويركز على السكند ضرب. السؤال بقى، دي اورطه وبعدين بالمونري يعني وايد، ولا ده بالمونري وبعدين اورطه يعني ريفرسد؟ ودني مش هتعرف، ما تعرفش تفرق. افرق ازاي بين الوايد والريفرسد؟ اقول للعيان خد نفس انسبيريشن، مع الانسبيريشن الشيست يبقى نيجاتيف فالفينوس ريتيرن بيزيد، يبقى انت كده كترت الشغل بتاع الرايت سايد فالبلمونري يتاخر. يبقى اي انسان طبيعي بياخد نفس بيأخر البلمونري. تعالى هنا بقى قول لي ده ياخد نفس اللي هو الوايد، البلمونري هيتاخر يبقى السبليتنج زاد. ده لو خد نفس البلمونري هيتاخر، السبليتنج يقل او يختفي. فالوايد بيبقى مور وايد، انما المقلوب بتعدل، الريفرسد بيختفي. يبقى احنا قلنا فيرست ساوند وسكند ساوند، كومبوننت، السايت، الكاركتر، الانتنسيتي، وبعدين خدنا السبليتنج بتاع السكند لخصناه في 3 كلمات: كهربته متاخره، جاي له دم كتير، سكته ضيقه. فاضل الثيرد ساوند والفورث ساوند. اللي بيسرح وهو بيذاكر يقول لنفسه اول حاجه قلتها اوسكالتاتوري ارياز 5، وبعدين بدات اتكلم على الهارد ساوند، وفاضل لي الادد ساوند والمرمر. الهارد ساوند في ثيرد ساوند وفي فورث ساوند. ديورنج دايستول دم بينزل من الاتريوم للفنترك، 70% من الدم بينزل بتاثير الجرافيتي، و30% بينزل باي اتريال كونتراكشن. ال 70% اللي بينزلهم بيعملوا فايبريشن للول اوف ذا فنتركل، يهزوه يعمل صوت اسمه سير ساوند. ال 30% اللي بينزلوا باي اتريال كونتراكشن بيهزوا الفنتركل يعملوا صوت اسمه فورس ساوند. فالقضيه سهله، الاثنين بيحصلوا في الدايستول. نزوق الكلام بقى، نقول السير ساوند الميكانيزم بتاعها فايبريشن اوف وول اوف ذا فنتركل باي ذا بلاد باسنج من الاتريوم للفنتركل. طب ودي فايبريشن للوول اوف ذا فنتركل باي اتريال كونتراكشن. فمنطقي ان السير ساوند في اول الدايستول، الفورس ساوند في اخر الدايستول، ال 30%. فالسير ساوند لها اسم تاني بروتو دايستوليك ساوند في اول الدايستول. اس 4 اسمها بري سيستوليك ساوند لانها في اخر السيستول. يبقى ده الميكانيزم بتاعهم. السير ساوند سببها 3 اف، هي سيردو 3 اف: فيسيولوجيكال في الاطفال، فلابي مايوكارديوم زي الهارت فيلير، او الفلو اوف بلاد من فوق لتحت زاد. مش انت قلت ان هما بالدم اللي نازل الفلو زاد؟ مثال اي اس دي، اي اس دي الدم بيعدي من الليفت للرايت مع الدم اللي جاي من الكافا سيستم بقت كتيره،
تنزل تهز الفنتركل تعمل اس 3. بس خد بالك احنا على الرايت يبقى تسمع على الترايكاسبيد. مايترال ريجيرج، في المايترال ريجيرج الدم بيرجع كده، ومع الدم اللي جاي من هنا بقت كتيره ينزل يهز الفنتركل يعمل اس 3. بس احنا في الليفت يبقى على المايترال. يبقى هي 3 اف فيسيولوجيكال، في لابي مايوكارديوم، في لو اوف بلاد، واسم الدلع بتاعها بروتو دايستوليك. طب اس 4، اس 4 اسمها بريسيستوليك، وهي بتحصل نتيجه الاتريال كونتراكشن اللي بيزق 30%. فاسبابها 4، هي اس 4 وهم 4. سترونج اتريال كونتراكشن، رابيد اتريال كونتراكشن، ايرلي اتريال كونتراكشن، مايوكاردال انفاركشن. سترونج اتريال كونتراكشن في حالات اورتيك ستينوزس او سيستميك هايبرتنشن، بالمونري ستينوزس او بالمونري هايبرتنشن. طبعا الليفت يبقى على الميترال، الرايت يبقى على الترايكاسبيد. ازاي بقى؟ لما يكون في ستينوز او هايبرتنشن هيحصل هنا هايبرتروفي، فالبريشر جوه الفنتركل عالي، فياخد ال 70% ويفضل ال 30%. عشان ياخدهم لازم يجبر انه ياخدهم، لان هو البريشر فيه عالي، فالاتريم بيكونتراكت جامد فيعمل اس 4. الميوكاردال انفارشن نفس الكلام، لما يحصل انفارشن هنا جرح، اي واحد بيتجرح من ضمن علامات الانفلاميشن ليميتد موفمنت. فالانسان الطبيعي الدم لما بينزل للفنتركل بيكسباند، هنا الفنتركل فيه جرح، فيه انفارشن، فما فيش اكسبانشن، يقول عليه انكريز ستيفنس، فالاتريم اضطر يكونتراكت جامد فيعمل اس 4. فسترونج اتريال كونتراكشن وميوكاردال انفاركشن شبه بعض. رابيد اتريال كونتراكشن في حالات الهايبر دايناميك سيركوليشن. فاضل ايه؟ ايرلي اتريال كونتراكشن. عشان نفهم الايرلي اتريال كونتراكشن، انا عندي الاتريم بيكونتراكت الاول يعمل اس 4، دي قلناها، وبعدين الفنتركل بيكونتراكت يعمل اس 1، لان اس 1 كانت في ام في من ضمنها الكونتراكشن. يبقى انا بسمع اس 4 او بتحصل اس 4 وراها اس 1. لاحظوا ان في اسباب اس 3 كان في فيسيولوجيكال، اسباب اس 4 ما قلناش فيسيولوجيكال، ما بتستمعش نورمالي. ليه؟ لانها لازقه في الفيرست، لدرجه ان بعض الناس بيقول الكومبوننت اوف فيرست هارت ساوند في ام في واس 4 لانها لازقه فيها. يبقى اوعى تقول في اسباب اس 4 فيسيولوجيكال، الكلام ده خطا. طيب نركز كده، ايه رايك لو الامبلس طلعت من الاس نود اكتيفيت الاتريوم كونتراكت فعمل اس 4؟ المفروض بقى تنزل للفنتركل. ايه رايك لو هي خدت مسافه طويله على ما توصل للفنتركل؟ ايه مسافه طويله دي؟ لونج بي ار انترفال، ما احنا لسه قايلينها. فالفنتركل بدا يشتغل متاخر فعمل اس 1، شبه السبليتنج كده. فاس 4 حصلت وبعدين اس 1، فتسمع دي وتسمع دي، فدي اسمها لونج بي ار انترفال. احنا قلناها ايرلي اتريال كونتراكشن عشان الافيه بس، سترونج اتريال، رابيد اتريال، ايرلي اتريال. انما الحقيقه هو الاتريوم كونتراكت في مكانه، الفنتركل هو اللي اتاخر. فايرلي اتريال كونتراكشن ده في لونج بي ار انترفال. لونج بي ار انترفال معناها ان الاتريوم كونتراكت عمل اس 4، انما الامبلس اتاخرت في النزول للفنتركل فعمل اس 1 متاخر، فاتفصلوا عن بعض. يبقى لحد دلوقتي احنا قلنا فيرست هارت ساوند، سكند هارت ساوند، ثيرد هارت ساوند، فورث هارت ساوند، وبعدين فيرست، وهكذا. المسافه بين الفيرست والسكند سيستول، بين السكند والفيرست الجديده دايستول. وزي ما قلنا الثيرد بتحصل في الاول فسميناها بروتو دايستوليك ساوند، الفورث بتحصل في الاخر فسميناها بريسيستوليك ساوند. يبقى لحد دلوقتي قلنا اوسكالتاتوري ارياز، وبعدين الهارت ساوند 4. النقطة الثالثة ادد ساوند. الادد ساوند 7، نقسمهم اتنينات. اول اتنين احنا قلنا ان لو في باب بيفتح المفروض ما بيعملش صوت، انما لو بيقفل بيعمل صوت. طب ايه رايك لو الباب ده ما تزيدش يبقى المده، لما بيتفتح بيزيق بيعمل صوت. فالاثنين دول فالف ضيق وفتح. لو هذا الفالف مايترال او ترايكاسبيد هنسمي الصوت اوبننج سناب، انما لو كان الفالف اورطه بالمونري هنسمي الصوت ايجكشن كليك. يبقى اول اتنين ادد ساوند اوبننج سناب وايجكشن كليك. فالاوبننج سناب اسبابها مايترال ستينوزس، ترايكاسبيد ستينوزس، انما الايجكشن كليك اورتيك ستينوزس، بالمونري ستينوزس. سهله، ده مايترال ده
دول بيفتحهم دايستول يبقى هذا الصوت دايستوليك، انما دول بيفتحوا سيستول يبقى هذا الصوت سيستوليك. الزياده بس ان الاوبننج سناب لازم يكون الاستينوزس ده اورجانيك، انما الايجيشن كليك الاستينوزس اورجانيك او فانكشنال زي ما هنقول كمان شويه. يبقى اول اتنين ادد ساوند فالف ضيق وفتح، لو هذا الفالف جوه الهارت تبقى اوبننج سناب ويبقى اسمه مايترال ستينوز تراكاسبل ستينوز. لو الفالف اللي بره الهارت اللي هو الاورطه والبلمونري يبقى صوت اسمه ايجكشن كليك. الاثنين ادد ساوند اللي جايين اثنين بريكارديال، ها الاثنين الاولانيين كانوا فالف ضيق وفتح، الاثنين اللي جايين بريكارديال رب. ده في حالات الدراي بريكاردايتس نتيجه احتكاك البرايتال والفيسرال لاير. البريكارديال نوك يعني حد قرع خبط على حد. في الانسان الطبيعي احنا بنقول الفنتركل بينزل له الدم بيدايليت، ياخد 70% ويدايليت عشان ياخد 30، فالبريكارديوم بيدايليت معاه. لو البريكارديوم ريجيد وفايبروزد الفنتركل هيجي يدايليت هيقوم خبط فيه، فالفنتركل خبط على البريكارديوم فنسميها بريكارديال نوك في حالات الكونستريكتيف بريكاردايتس. يبقى البريكارديال رب دراي بريكاردايتس، البريكارديال نوك كونستريكتيف بريكاردايتس. اول اتنين فالف ضيق وفتح، تاني اتنين بريكارديوم، ثم الاثنين اللي بعد كده ميد سيستوليك كليك وتيومر بلوب. كليك وبلوب. الميد سيستوليك كليك احنا عندنا الميترال كاسب عامله كده، بتفتح كده ديورنج دايستول وتقفل ديورنج سيستول. لو فرضنا انها بعد ما قفلت ديورنج سيستول في كاسب منها عمل كده، ده اسمه برولابس، والحركه دي تعمل صوت نسميه ميد سيستوليك كليك. فالميد سيستوليك كليك بيحصل في حالات الميترال فالف برولابس. التيومر بلوب اتوصف في الليفت اتريال ميكزوما، تيومر طالع في الليفت اتريوم وله بيديكل، والبيديكل مش ستيف، فمع حركه الدم بيتحرك فبيدعوا انه بيعمل صوت بنسميه تيومر بلوب. الادد ساوند 7، 2 فالف ضيق وفتح، و2 بريكارديوم، و2 كليك وبلوب، وسابع حاجه الجالوب. يبقى ادد ساوند 7. ناخد الجالوب اللي هو رقم 7. المفروض نورمالي انا بسمع فيرست ساوند وسكند ساوند، خبطه الثانيه. طب لو سمعت 3 اسميه تريبل ريزم لان هم 3. طب لو ال3 مع تاكيكارديا يبقى ده جالوب. فالجالوب هو 3 ساوند بير سايكل في وجود تاكيكارديا، سيميوليتنج راننج هورس، مع ملاحظه ان لفظ جالوب لو اتقال يبقى هارت فيلير، يبقى جالوب بيتقال في الهارت فيلير، والجالوب معناه 3 ساوند في وجود تاكيكارديا سيميوليتنج راننج هورس. طيب لو انا سمعت في عيان 3 ساوند هقول لنفسي انا سامع ايه؟ انا سامع فيرست وسامع سكند وسامع حاجه ثالثه. ايه الحاجه الثالثه دي؟ مثلا سيرد ساوند يبقى اسمها بروتو داستوليك ساوند. طب مثلا فورس ساوند يبقى اسمها بريسيستوليك ساوند، وهكذا. طب نفس الثلاثه دول بس في وجود تاكيكاردي بقت شبه الراننج هورس، هسميه جالوب بقى. فالفرق بين التريبل ريزم والجالوب هو وجود التاكيكارديا سيميوليتنج راننج هورس. فبعض الناس يقول لك قول لي انواع الجالوب. والله في حالات الجالوب اللي هي الهارت فيلير انت سامع فيرست وسكند و بروتو دايستوليك، ما تقولش ساوند بقى، قول جالوب، او بري سيستوليك جالوب. ايه اسباب البروتو دايستوليك جالوب؟ نفس اسباب السير ساوند. كانت هناك 3 اف فيسيولوجيكال ما ينفعش هنا بقى، يبقى فلابي مايوكارديوم والفلو اوف بلاد في وجود هارت فيلير. طب والبري سيستوليك سترونج اتريال كونتراكشن، رابيد اتريال كونتراكشن، ايرلي اتريال كونتراكشن، مايوكاردال انفاركشن، بس في وجود هارت فيلير. يبقى السيرد ساوند هي نفسها البروتو دايستوليك ساوند، لو حصل فيلير بنغير الاسم بس. اس 4 اسمها بريسيستوليك ساوند، لو حصل فيلير بنغير الاسم. طيب 1 2 3 4 1 وهكذا. لو انا عايز اعرف بقى انا سامع ايه بروح جاي مركز على الدايستول، لو الصوت في اولها بسميه بروتو دايستوليك، لو الصوت في اخره بسميه بريسيستوليك.
تمام، بس انت قلت في الديفينيشن 3 ساوند زائد تاكيكارديا. افرض عيان عنده ماركت تاكيكارديا، مش هتعرف تعمل تايمنج. زي الاطفال، الاطفال دايما ضربات قلبهم بتبقى فوق ال100 ولو فرضنا ان جاله روماتيك كاردايتس هيحصل مور تاكيكارديا. فلما تحط السماعه تسمعه تلاقيك سامع تك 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 تك. صعب حد يقول دي بروتو ولا بري. فعشان ما تحرجش نفسك قول سميشن جالوب. يبقى السميشن جالوب ده نتيجه ديفيكالت تايمنج في حالات الماركت تاكيكارديا. يبقى احنا كنا بنتكلم على الادد ساوند، قلنا 7: اوبننج سناب وايجكشن كليك، فالف ضيق وفتح، 2 بريكارديوم و2 كليك وبلوب، وبعدين الجالوب. الجالوب الديفينيشن بتاعه 3 ساوند بير سايكل في وجود تاكيكارديا سيميوليتنج الرانج هورس. في الهارت فيلير ممنوع استخدم لفظ جالوب الا في الهارت فيلير. انواع الجالوب بروتو دايستوليك، بريسيستوليك، وسميشن. برضو افكركم ان انا قلت اوسكالتاتور ارياس في الاول، قلت هارت ساوند 4، وبعدين قلت ادد ساوند 7، فاضل الميرمرز. لما نيجي نتكلم على الميرمر الاول نفهم يعني ايه بتحصل ليه. نورمالي الدم اللي ماشي في البلاد فيسل ماشي في طبقات متوازيه، نقول عليها ستريم لاين. ستريم لاين علشان كده ما بتسمعلوش صوت، زي ميه النيل. لو حصل تيربلنس بلد زي موج البحر هتسمع صوت. فالميرمر نتيجه تيربلنس بلد. ليه؟ رقم 1 عدى من حته ستينوتك، ستينوزس، دم معدي من حته ضيقه، اول ما بيعدي منها بيحصل تيربلنس بيبقى ميرمر. 2 ريجيرج، المفروض لما الفالف يقفل الدم يبقى في اتجاه واحد ما يرجعش. طب لو في ريجيرج هيرجع يعمل تيربلنس يبقى ريجيرج. رقم 3 شنط، لو في شنط بين مكانين الدم هيعدي من البريشر العالي للبريشر القليل يعمل تيربلنس يعمل ميرمر. يبقى باثوجينيسيس اوف ميرمر، تيربلنس اوف بلاد، نتيجه 1 ستينوزس، 2 ريجيرج، 3 شنط. وخلي بالك الثلاثه دول اسمهم اورجانيك ميرمر، لان في مشكله في الفالف، ستينوزس ريجيرج كده. انما رقم 4 انكريز بلاد فلو اكروس نورمال فالف. نورمال فالف، الفالف اتظلم، باب بيعدي منه شخص او شخصين ما تسمع صوتهم، انما لو الباب ده بيعدي منه 50 واحد في وقت واحد هنقول ان هم بيتزاحموا وبيزقوا بعض وبيضربوا بعض وبيهيصهم، فنقول ده الباب ضيق بالنسبه لهم. فانكريز بلاد فلو اكروس نورمال فالف، دم كتير معدي من فالف هيعمل صوت، فهسمع ميرمر، هقول ده الفالف ده فيه مشكله، هعمل ايكو يطلع طبيعي، ارجع في كلامي اقول لا ده فانكشنال ميرمر. زيها انكريز فيلوسيتي اوف بلاد، واحده عندها انيميا بتحط السماعه على الهارت سمعت ميرمر، قبل ما تتسرع وتقول لها انت عندك مشكله في القلب اعمل ايكو، لان ده فانكشنال ميرمر نتيجه زياده فيلوسيتي اوف بلاد. 6 دايلاتيشن ديستال فالف، لو انا افترضت ان الهارت كده اهو والاورطه كده الدم بيخرج ستريم لاين، طب ايه رايك لو في دايلاتيشن ديستال للفالف كده؟ كل ما الدم يخرج ديورنج سيستول هيعمل تيربلنس، فانت هتسمع سيستوليك ميرمر، هتشخص اورتيك ستينوزس. لما تعمل ايكو تلاقي الفالف نورمال، فترجع في كلامك وتقول ده انا ظلمت الفالف، هذا الميرمر فانكشن. فانت عندك دلوقتي ستينوزس وريجيرج وشنط دول اورجانيك. انكريز بلاد فلو اكروس فالف، انكريز فيلوسيتي اوف بلاد، دايلاتيشن ديستال فالف، ده فانكشنال. ده اللفظ اللي انا قلته في الاوبننج سناب والايجكشن كليك. لاحظ انه وانت بتذاكر بقى ما تقولش ما الدايلاتيشن اورجانيك، قلت ليه فانكشنال؟ انا بقول فانكشنال او اورجانيك عشان الفالف، هل الفالف فيه مشكله ولا لا؟ يبقى اول حاجه في الميرمر الباثوجينيسيس، تيربلنس اوف بلاد نتيجه 3 اورجانيك و3 فانكشن. طيب لو انا سمعت ميرمر، توقعي لما اجي اعمل كومنت عليه اعلق على ايه؟ طبعا شيء منطقي، هتعلق انت سامعه فين؟ يبقى السايت. وبيبروباجيت لمين؟ يبقى البروباجيشن. فور اكزامبل الميتر ريجيرج بتسمع على الايبكس ويروح الاكزيل، ده 2. وبعدين التايمنج، هذا الميرمر سيستوليك ولا دايستوليك ولا كونتينوس؟
انتوا عارفين ان فيرست سكند فيرست سكند ده سيستول وده دايستول. السيستوليك ميرمر هتسمعه في السيستول، الدايستوليك في الدايستول. لو سمعت واحد هنا وواحد هنا تقول سيستوليك اند دايستوليك، يبقى في ميرمر هنا وميرمر هنا، السكند مسموعه والفيرست مسموعه. انما لو في ميرمر في السيستول ومغطي السكند وواصل للدايستول ده اسمه كونتينوس. يبقى ناخد بالي لما اسمع ميرمر طويل والسكند مش مسموعه اسمه كونتينوس، وده بيشغل سيستول ودايستول. انما لو سمعت ميرمر ثم السكند ثم ميرمر ما تقولش كونتينوس، قول سيستوليك اند دايستوليك. ده التايمنج. الكاركتر دي بتيجي من كل ديزيز بقى، هارش ولا سوفت، انما بصفه عامه معظم الاورجانيك ميرمر هارش ومعظم الفانكشنال ميرمر سوفت، يبقى هارش ولا سوفت. واحد السايت، اتنين بروباجيشن، التايمنج، الكاركتر، وبعدين البوزيشن والريسبيريشن. دي ثابته. كل الميترال ميرمر بتزيد لما العيان ينام ليفت لاترال بوزيشن، وكل الاورتيك ميرمر الاورطه العظيم يبقى انا انحني له، يبقى اون ليننج فورورد. وده برضو بتبقى يعني زائد انها بتساعدني، انما بتقول ان انا فاهم. لما حد يحط لي السماعه على الايبكس يقول لي انت سامع ايه، قبل ما اقول له اروح منيم العين على جنبه الشمال، منه هسمع احسن ومنه هو ياخد انطباع ان انا عارف المعلومه دي. يبقى البوزيشن. الريسبيريشن لسه قايلينها، كل الميرمر اوف رايت سايد تزيد باي انسبيريشن عشان النيجاتيف بريشر والدم كتير. ده اسمه كارفيلو ساين. يبقى ما هو الكارفيلو ساين؟ ان الميرمر بتاع الرايت سايد بيزيد باي انسبيريشن عشان الفينوس تيرن زاد. الليفت سايد بيزيد باي اكسبيريشن. ليه؟ لان الشيست تبقى بوزيتيف، بيحصل سكويزنج لللنج، بيرجع دم كتير للليفت. فسي ان انا بقول لك كومنت اون الميرمر بتاع الميترال ستينوزس وانا ما اعرفش حاجه، هقول لنفس الميترال ده ضيق وهو شمال، يبقى البوزيشن بتاعه ليفت لاترال والريسبيريشن اكسبيريشن. خدت نقطتين. استينوزس، اسال نفسي الاستينوز يبان والفالف فاتح ولا هو قافل؟ يبقى هو فاتح. الميترال بيفتح دايستول يبقى دايستوليك ميرمر، يبقى انا جبت 3 نقط من 6. بتسمع فين؟ اسمه ميترال يبقى ميترال اريا، يبقى 4. يبقى الكلام سهل ان الواحد يعني يتصرف فيه. السايت بروباجيشن، التايمنج، الكاركتر، بوزيشن، ريسبيريشن، كده 6 منهم 2 ثابتين. رقم 7 الانتنسيتي اللي هو بيقسمها جريد 1 لحد 6 او 7 على حسب انت بتسمعها بسماعه كويسه في حته كويسه ولا لا. ودي مش منطقيه بالنسبه للودن العاديه، انما جريد 1 2 3 4 وهكذا. لو حسيت سريل بايدك يبقى هذا المرمر جريد اكتر من 3. السريل والمرمر حاجه واحده، بس المرمر مسموع والسريل محسوس. طب ايه ازاي افرق بين سريل وبلسيشن؟ البلسيشن خبطه وخلاص، انما السريل زي الفايبريشن بتاع الموبايل، لو انت عملت الموبايل بتاعك فايبريشن وضرب وهو في جيبك ده السريل. فيبقى لو حسيت سريل اعرف ان المرمر اكتر من جريد 3. المرمر اول حاجه الميكانيزم تيربلنس اوف بلاد نتيجه 6 حاجات. الكومنت عليه 6 حاجات والسبعه هي الانتنسيتي. اخر حاجه ديفرنشال دايجنوز اوف ميرمر. انا رايي ان اللي انا اقولها دلوقتي ولا انت تذاكرها دلوقتي، وانما كل ميرمر يتذاكر في مكانه، لانه ما ينفعش ابقى لسه بادئ كارديولوجي واقوم جايب الميرمر حافظها كلها، ما ينفعش. كل ميرمر في وقته زي ما هنعمل بعد كده. المفروض ان انا في اخر اي قعده بقول لنفسي انا ذاكرت ايه. احنا النهارده قلنا الاوسكالتيشن، المفروض في اي اخر قعده تعمل انت كده. اول حاجه اوسكالتاتوري ارياز كانوا 5، مايترال وترايكاسبيد وبالمونري وفيرست اورتيك وسكند اورتيك. تاني حاجه نعلق على الهارت ساوند. الفيرست ساوند الفي ام في، السكند ساوند في بس، والسبليتنج كان كهرباء متاخره دم كتير وسكته ضيقه. السرد ال 70%، اس 4 ال 30% بتاعت الاتريال كونتراكشن. الادد ساوند 7، 2 فالف ضيق وفتح، و2 بريكارديوم، و2 كليك وبلوب، والجالوب. والجالب كان بروتو دايستوليك بريسيستوليك سميشن. الميرمر تيربلنس اوف بلاد نتيجه الحاجات اللي قلناها. كده الاوسكالتيشن ما ياخدش وقت في المذاكره، مع ملاحظه ان ممكن يجي تحريري. وان شاء الله في مره جايه نكمل باذن الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.